السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي وصفة افكار. اليوم نقدم لكم بيتزا سهله رائعه بعجينه جد رائعه. اذا بغيتوا طريقه التحضير تابعوا معايا في الفيديو. مكونات هاد البيتزا: عندنا عجينه البيتزا تشوفوها هي. عندي مقادير ديالها وطريقه تحضير هاد العجينه في القناه ديالي. الفرماج موزاريلا، الجبن موزاريلا والفرماج الاحمر. هاد الكفته طايبه بهذا الشكل. طيبوا الكفته، ديروا لها بحال ما هكا، شويه الزيت، شويه البزار والعطريه، شويه التحميره، شويه الملحه، صرتوها كيف ما هكا صافي. نديروها في البيتزا. صلصه الطماطم، فلفله دوائر، فلفله حلوه وبصله مشلطه على شكل طولي. كناخدو العجينه ديالنا نسرحوها. انا غنديرها على شكل مستطيل. تنسرحوها مزيان ونحطوها في الطاو ديالنا. شديتها وسرحتها هنا هكا على هذا الشكل. نديرها كبيره على شكل مستطيل ولا مربع كيف ما بغيتو. ديروها على شكل دائري. كنتقبوها شويه باش ما تنفخش لانها كتنفخ شويه. ديروا لها صوص. لاصوص باش تولي حمراء كنزيدوا لها مطيشه الحك كتولي حمراء بحال هكا. ما نديروش كميه كامله لانها كثيره. بدات كتنفخ هنا تقبر. ديال البصله، الفرماج ما غنديرش الكفته والفرماج، الكفته طايبه حتى الاخر حتى طيب لينا العجينه من التحت. البصله كنحلوها بحال هكايا، مندوحاش قليضه تكون رقيقه لانها كما كتشوف حلوها باش تولي رقيقه. فلفله، بحال دوائر بهذا الشكل. صافي غنخشيوها الفران تطيب العجينه ومن بعد نزيدو حتى تطيب ونزيدو الكفته والفرماج لان الفرماج غادي يتحرق. ما نديروش دابا. صافي ندخلوها دابا الفران. منين طابت لينا دابا البيتزا غادي نديرو الفرماج ديال الموزاريلا هي الاولى.
ديروا كفته. باش ديروا الفرماج الفوق. صافي ندخلوها الفران غير باش يذوب لنا الفرماج. صافي طابت، هذيك حراره الفران غيذوب. البيتزا ملي طابت كنقطعها اطراف كما كتشوفوا بحال هكا، مربعات. كنديروها في الطبيصلات مربعات بحال هكا. بحال هكا قطعناها. كناخذ النص اخر هكا، نقطعوها مربعات. بهذا الشكل. بيتزا هي مربعات درناهم في هذا التبسيط. المثلثات اللي كيكونوا في القناه تا هما مثلثات مربعات. شوفوا كلشي كثيره، ديري غير مستطيل واحد تخرج لك. شوفوا البيتزا ديالتنا هي العجين ديالتها دايره رطبه، شوفوا رطبه بزاف شيشه. بزاف. نتمنى انكم تجربوها. الا عجبكم الفيديو ديروا لايك وتشاركوا في القناه ديالي. ولا عندكم شي تعليقات راسلوني. صحه والراحه.